السلام عليكم. اليوم حبيت اطبخ تمن وقيمة وحبيت اراويكم اياه، بس اختصرت لكم المقطع عمود ما يصير طويل. اول شي نسلق اللحم والحمص لحد ما ينمرد، وضفت له ورق غار ونوم بصرة. هاي بعد ما صفيته بديت اهرس بيه. ومي اللحم مو تذبونه، خلوه على صفحة. هاي بعد ما كملت الهرس ضفت مي اللحم عليه تدريجيا وابدي اخلط، وهيجي يكون، مو تضيفون هواي مي إله. هاي نخلي دهن ومعجون ونبدي نحمس بيه لحد ما يختفي الدهن عندنا. وراح اكتب لكم المقادير والبهارات مالته جوا بالوصف. هاي البهارات نضيفها على المعجون ونحمسه شوية. بعد ما حمسناه نضيف شوية مية لحم عليه ونخلطه زين، نحطه فوق الحمص واللحم ونخلطه لحد ما يتجانسه، ونعيفه على نار هادئة، وكل شوية نجي نخوطه حتى ما يلشع بالقدر. وهذا شكله النهائي بعد ما استوى. وانا طبخت وياه بس تمن، وهذا شكله النهائي. اتمنى يكون عجبكم وسهمكم الف عافية. لا تنسون تدعموني بلايك واشتراك وتعليق حلو مثلكم. اشوفكم بمقطع ثاني، مع السلامة.